مساء الخير عليكم يا جماعة. النهاردة احنا معانا فيديو مختلف شوية. احنا عملنا مكتب معمول من خشب الجوز او الامريكان بلاك والنت. هو ترابيزة او مكتب على حسب استخدامك. التصميم بتاعه مختلف شوية. عشان ما اطولش عليكم والفيديو طويل النهاردة، تعالوا في الفيديو بتاع النهاردة نشوف عملنا المكتب ده ازاي ونرجع لكم تاني. طبعا هنبتدي البروجكت النهارده بخشب الجوز او الوالنت، وده بلاك امريكان والنت. الخشب ده انا جايبه من المصريه الامريكيه، هم عندهم احسن كواليتي للاخشاب واحسن جوده باحسن سعر. هنا انا اخدت الخشب زي ما انتم شايفين، قطعته في الورشه عند محمود وظبطته كده وظبطت المقاسات التقريبيه، ورحت الورشه عندي وابتديت اللي انا اظبط الدنيا على المقاسات اللي انا محتاجها بالظبط. هنا هو انا عايز اعمل القرصة اللي فوق، فبشوف التفجيرة بتاعت الخشب والشكل بتاعها بشكل يكون مرضي وشكل يكون مناسب، يكون التفجيرة ماشية مع بعضها. فقعدت اوديه يمين وشمال لحد ما ظبطته. بعد كده جبت المكنة الرابو بتاعي عشان ابتدي اخلي الحرف بتاع الخشب كله متاخد ورا بعضه، عشان اعرف اغريهم يخشوا مع بعض، ما يبقاش فيه اي فروق في النص ما بينهم. انا هجمعهم بطريق الكويل، فبسيب 6 سنتي او 10 سنتي يمين و10 سنتي شمال. بعد كده بسحب خط عشان في وسط الخشب عشان احط فيه الكويل. زي ما انتم شايفين هنا انا ابتديت اخرم الكويل بتاعتي. لازم تبقى سايب المسافة اللي هي 10 سنتي دي، وهعرفكم ليه بعد كده، عشان انا شغال دايما بزيادة في الخشب. ببقى بعد كده بعد ما اغري الترابيزة خالص ببتدي اقص الزيادات. انا ببتدي اعمل الاخرام بتاعه الكويل. طبعا انا هنا استخدمت اخرام كتيره قوي عشان كان اول مره في حياتي اعمل ترابيزه. ابتديت اللي انا هنا جمعتهم مع بعض، ودول الناحيه اليمين والناحيه الشمال اللي هي اول قطعتين خشب. القطعه الثالثه ابتديت اخرم فيها، وزي ما انتم شايفين انا ابتديت اقلل عدد الاخرام شويه. جبت سبيسر او حته خشبه عشان تبقى دليل ليا ان انا اسيب مسافات، تبقى المسافات كلها متوحده على الخط في الناحيتين من الخشب. فطبعا هنا كان الموضوع اسهل لان الكوايل كانت اقل. فابتديت اللي انا اجمع قطعتين الخشب مع بعض. انا هنا بعمل دراي فيتنج او بجرب اجمع كل حاجه قبل ما احط الغيره عشان اتاكد ان الشغل مظبوط، لان ساعه لما بنحط الغيره بيبقى الموضوع طبعا مفيش وقت للغلط. جه وقت اللي احنا هنبتدي نغري الخشب في بعضه. طبعا خشب الجوز يا جماعة من اغلى الاخشاب الموجودة واقيمها، فما ينفعش الواحد يغلط. فكنت بحاول ان انا على قد ما اقدر ان انا اقلل الخطأ بتاعي. فقررت ان انا مش هغري الثلاث حتت في بعض، انا هغري قطعتين الاول، وبعد تاني يوم لما ينشفوا ابتدي اغري القطعة الثالثة. بعد ما حطيت الكوايل والغيرة ابتديت ادق عليهم وامسكهم بقمط عشان يتجمعوا في بعض، لان طبعا الغيرة بيدي عملية من الخشونة شوية. هنا هو طبعا انا كان اول مرة اغري وكنت مستعجل جدا. انتوا كنتوا شايفين انا عملت قطعتين الخشب الموجنة اللي ورا اللي انا لازق عليهم اللزق دول، المفروض دول يتحطوا الاول، بعد كده ابتدي اجمع بالقمط عشان دول اللي بيمسكوا اللي مفيش حاجة تلف. بعد كده فكيت القمط وحطيتهم، ومسكت بالكلامب في اول وكلامب في الاخر، وكلامب قمطة عكس قمطة، هتلاقي واحدة يمين وقدامها واحدة شمال. تاني يوم لما الغيرة نشف ابتديت ان انا افك الكلامبات بتاعتي او القمط بتاعتي واشوف تمام مسكوا في بعض، في فروق ولا مفيش. لما لقيت كل حاجة تمام ابتديت اغري القطعة الثالثة فيهم.
طبعا انا عامل علامات دليل ليا، وابتديت ان انا همسك بالكلامبات اجمعهم في بعض بعد ما حطيت الغيره بتاعي. وهي عشان مفيش حاجه تلف قعدت على قطعه الخشب وابتديت ان انا اجمعهم. لما لقيت اللي هم خلاص مسكوا في بعض فكيت القمط بتاعتي، وابتديت اجيب قطعتين الخشب اللي معمولين من المجنة ولازق عليهم طبعا تيب عشان الغيره ما يخليش الخشب يمسك في بعضه. وهبتدي احطهم الاول زي ما انتم شايفين كده قبل ما احط الكلامبات، امسكهم كويس. بعد كده ابتدي احط القمطه واحده عكس واحده، يعني واحده في الوش وواحده في الظهر، واحده في الوش وواحده في الظهر، عشان نطمن ان مفيش حاجه تلف معانا ولا حاجه تقوس ولا اي حاجه تبوظ. وزي ما انتم شايفين بمسك بقمطه في الاول وقمطه في الاخر. وتاني يوم اخدت الخشب ووديته لورشه تانية، طبعا عندهم مكنه التخانه اكبر كبيره جدا، والورشه دي كبيره في المنطقه الصناعيه. وزي ما انتم شايفين شلت كل الزيادات، وهنا برضو قصيت جزء النظافه اللي انا بخلي كله سوا واحد. ان هو ابتديت اجمع الخشب بتاعي عشان اشوف بقى انا قطع الخشب كلها بتاعتي، وابتدي اشوف انا هعمل ايه. انا كده ظبطت القرصه، هبتدي اشتغل على الرجول. انا بقيس المقاسات، المفروض جايه من الورشه مظبوطه بس هي للاسف مش مظبوطه، فعشان كده ابتديت اظبطها عندي. لازم الواحد يراجع على كل حاجه قبل ما يشتغل. قلت اخدها على منشار الطاوله وابتدي ان انا انضف الزيادات. زي ما انتم شايفين كان مش مظبوطه، فابتديت ان انا اشيل الزيادات. بعد ما نضفت القطعه انا عايز اطلع الرجول وعايز اطلع العوارض الصغيره. فطبعا انا من المقاسات دي انا مش عارف انا بعمل ايه، انا شغال كده بدماغي. اول بروجكت اعمله من غير رسومات، قلت هنا هو ده الطول مناسب للرجول، والحته الزياده دي ممكن استخدمها في العوارض الصغيره. فانا طبعا مش هقدر اديكم مقاسات لان انا مش شغال بمقاسات، بس دي الفكره بتاعت انا استخدمتها ازاي. استخدمت منشار الديسك عشان افصل ما بين الحتتين اقطعهم. دي الحته الصغيره اللي استخدمها في العوارض، والقطعتين التانيين هما اللي هيستخدمهم في الرجول. هنا هو انا مستخدم سبيد سكوير عشان انا عايز اعمل الرجل يكون فيها زاويه 10، زاويه ميل 10. فممكن تعملها بالبرجل او ممكن تعملها بالسبيد سكوير. ده انت بتوقف الناحيه اللي فيها السهم اللي هي بيسموها البيفت بوينت، وبتوقف الناحيه الرقم على 10. هوريكم دلوقتي بطريقه اوضح انا عملتها في الناحيتين عكس بعض. السهم ده اللي هو نقطه البيفت بوينت بوقفها زي ما انتم شايفين هنا، هو بوقفها على اي حته اللي انا هبتدي اقص فيها. وهنا الارقام ده رقم 10، الخط بتاع رقم 10 ده هيبقى واقف مع الخشب بتاعي، فابتدي اميلها لحد ما رقم 10 يبقى واقف مع نهايه قطعه الخشب بتاعتي. فكده يبقى دي زاويه الميل بتاعتي 10، وابتدي اشد خط. انا شديت الخط من ناحيتين عكس بعض وربعت، يعني مشيت بالخط من داير ما يدور حوالين قطعه الخشب عشان ابتدي اقص. طبعا في طريقتين للقص زي ما انتم شايفين المنظر اهو، ناحيه يمين وقصادها ناحيه شمال هتيجي بالعكس دلوقتي اهي. في طريقتين للقص، في منشار الطاوله وفي الديسك. انا هوريكم الطريقتين. انا استخدمت الطريقه الاولانيه اللي هي المنشار الطاوله اللي بوريها لكم دلوقتي في قطعه خشب انا جربت فيها، عملت بيها تيست. بظبط المايتر جيج بتاعي على درجة 10 وابتدي اخش. دي القطعة اللي انا قصيتها وهيبقى حتة الخشب هتبقى شبه بالمنظر ده. فطبعا انا بوقف السلاح على الخط من جوه، يعني الحتة اللي هتتشال بخلي السلاح زي ما انتم شايفين كده، السلاح هياكل من الحتة الزيادة اللي هتترمي. وبوقف الخط بتاعي وانا ظابط على زاوية 10 وابتدي اخش. ده لو انت عايز تستخدم منشار الطاولة. طبعا انا للدقة حبيتش ان انا استخدم منشار الطاوله عشان المايتر جيج بتاعي مش احسن حاجه، بس دي الطريقه انا بوريها لكم عشان لو حد حابب بعد كده يستخدم، يبقى لو ما عندوش ديسك او تشوب سو يبقى منشار الطاوله ممكن يستخدم الطريقه دي. هنا هو مظبوطه على زاويه 10 او انت بتظبطها على العلام بتاعك اللي انت عامله بالقلم. هنا هو انت بتظبط الديسك بتاعك على 10 على الزاويه 10، او ممكن تنقل الخط ده بالبرجل تنقله على المنشار. هنا هو انا جبت حته خشب عملت زي فنس كده
ومسكت حته الخشبه بالقمطه، حطيت الاتنين فوق بعض عشان اتاكد ان الرجلين يجوا نفس الطول بالظبط، وابتديت اقطع بالزاويه اللي هي زاويه 10. بعد ما خلصت القطعه الاولانيه فكيت حته الخشب ولفتها، وميلت حته الخشبه اللي هي الفنس، عملتها بميل على اساس الاتنين يجوا قد بعض بالظبط. دي حته الخشب انا مميلها على القطعه بتاعتي بالظبط، فبيبقى عندي الخط بنزل عليه وبشيل الزيادات. بيبقى المنظر كده، قطعتين الخشب دي رجول. وده كومباينيشن سكوير بيجي فيه زي مقاسات، ممكن تاخد الزاويه العشرة بتاعتك بالمقاسات دي. هنا هو انا هاخد دي بقى مقاسات كل واحد بتختلف للديزاين بتاعه. انا هاخد 7 سنتي وهسحب خط من ال7 سنتي دول، والناحيه التانية باخد 3 سنتي، يعني ناحيه 7 وناحيه 3، عشان الرجل تبقى باديه من فوق 7 ومنتهيه من على الارض ب3. بعد ما باخد الخط بطلعه فوق شويه عشان انا عايز اوصل النقطتين دول ببعض، ال7 بال3، يعني الحته اللي في الاخر فيها 3 والحته اللي قصادها فيها 7، في الاخر بوصلهم ببعض. جبت المسطره وابتديت اوصل الخطين ببعض، فده يبقى شكل الرجل تقريبا. يعني ده المنظر بتاع الرجل لما يعني قبل ما نقصها هيبقى شكلها عامل كده. ممكن تبقوا متخيلين معانا لو انت عايز تزود من تحت ال3 سنتي دول تخليهم 4، تزود من فوق تخليهم 8، حاجة بترجع للديزاين او الفكر بتاعك وانت شغال. هنا هو انا عايز اعمل الجيج اللي هنقدر نستخدمه، فطبعا انا عندي حتة الخشبة الكونتر دي مش مظبوطة، فبستخدم ميزان المية وبحركه مع اللوح عشان يبقى الزاوية القطعة اللي على الشمال دي كلها مظبوطة. لو انت عندك لوح سليم مش محتاج تستخدم كده. بعد كده قلبته على الناحية السليمة، حطيت ناحية الفنس وابتديت اشيل الزيادات. اهم حاجة ان انت بتشيل جزء من اللوح وبتسيب الفنس مكانه ما بتحركوش، يبقى السلاح لازق في حتة الخشب. دي القطعة اللي احنا هنستخدمها، وبنسيب يا جماعة الفنس ما بنحركوش من مكانه، بنسيبه على نفس المقاس ده. بعد كده بنجيب حتة الخشبة بتاعتنا، بنوقف من ناحية على ال3 والناحية على ال7 بالظبط على الخط اللي احنا راسمينه. ناحية زي ما انتم شايفين واقفة على ال3 بالظبط عشان دي اللي هتتقص، والناحية اللي قصادها انا مميل على الخط على ال7 زي ما انتم شايفين، ال7 جوه والناحية التانية ال3 جوه. ان هو احنا عشان الجيك ده نعمله عايزين نفرمل على الحتة دي عشان ما تلعبش، يبقى معانا مقاس نقدر نقص عليه اي نوع خشب بأي كمية. فابتديت ان انا اثبت، اعمل زي جزء من ورا يبقى مصد لحته الخشبه من الظهر. طبعا ده ملوش مقاسات معينه، انت ممكن تحط خشب زي ما انت عايز باي مقاسات. اهم حاجه ان انت تبقى حاطط حاجه مالكه حته الخشبه من على اليمين ومن الظهر. من الظهر انا عشان زي ما انتم شايفين مستخدم بواقي خشب، اهم حاجه يبقى الحته اللي ورا دي داخله شمال شويه عشان وانت بتقص بالمنشار الخشب ما يشلعش منك. فانا حتى حاطط حتتين فوق بعض عشان ابقى معلي المقاس شويه. زي ما انتم شايفين هما 3 حتت بساط جدا يبقوا قافلين على حته الخشب بتاعتك. بعد كده بجيب اي حته خشب بواقي خشب عندك بنفس التخانه بتاعت الحته اللي انت هتقطعها عشان ابقى عامل زي كلامب يمسك في القطعتين في بعض. طبعا كل ما بتربط بالمسمار كل ما حته الخشب دي بتقرط اكتر، بالذات اللي التخانه بتاع القطعتين قد بعض. فهي بتبقى قطعه تحت قطعتين يمين، والقطعه اللي فوق دي بتحط قطعتين من الخشب اللي انت هتقصهم، يعني واحده من اللي انت هتقصها وواحده نفس التخانه بتاعت اللي انت هتقصها، وتبتدي اللي انت تربط عليها بالمفك، فبتبقى زي كلامب معاك، بتبقى زي قمطه. ان هو انا على الفنس زي ما هو ما حركتوش، ابتديت اخش باللوح زي ما انتم شايفين 3 سم اتقطعت قدام، والجيج ماشي زي ما هو، في الاخر قطع معايا 7 سم. فده بقى ده تقريبا هيبقى شكل الرجل. طبعا الكلامب ده بيتفك اللي انت بتفكه
بمفك عادي يبتدي يطلع معاك، فقطعة الخشب تبقى حرة. دي الرجل بتاعتي، الرجل الأولانية اللي طلعت. فكرة الجيج ده اللي انت جايب حتة الخشب اللي طلعت البواقي، بمجرد بتبيتها في المكان بتاعها، ما بتعملش اي حاجة، انت بتبيتها في المكان بتاعها وتبتدي تحط اي حتة خشبة بنفس التخانة بتاعتها وتروح مفرمن عليها بالكلامب اللي احنا عملناه. تقدر تكرر القطع او القص بتاع الخشب، تقدر تعمل عدد رجول زي ما انت عايز. وابتدي تظبط طبعا الفنس زي ما هو متحركش، وابتدي تخش على المنشار واقص بنفس اللي عملناه قبل كده. دي كانت اول قطعة خشب، انا كررت الموضوع ده مرتين فيبقى عندي 4 رجول. هي القصة الواحدة بتديك قطعتين، وعندي حتة خشب زيادة اهي. ده الجيج خلاص ملوش لازمة، بقى معانا ال4 رجول. كلهم نفس المقاس. طبعا انا للحسوكة حبيت انضف الرجول، لان طبعا ممكن قلت حاجة اتهزت، حاجة اتحركت، فاخدتهم على الفريزة او ترابيزة الراوتر وحطيت البنطة الغسيل دي اتكلمت عليها قبل كده في الفيديو اللي فات، وابتديت اللي انا اكل الزيادات كلها. طبعا انا لازق قطعتين خشب بدبل فيس. ده هيبقى المنظر. حطيت العوارض اللي هتبقى احنا عندنا العوارض الطويلة، وده المنظر بتاع الرجول لما تركب في العوارض. طبعا انا عشان الخشب الجوز خشب غالي جدا، ما قدرتش اجيب خشب كتير، فالمفروض ان دي تخش نص على نص، بس عشان مساحة الخشب اللي معايا صغيرة فقررت ان انا هعملهم بالكوايل، بالذات اللي المكتب ده مش هيتحط عليه احمال كتيرة، مش القرصة بتاعته مش قرصة ترابيزة سفرة مثلا، فقررت ان انا اخد الكوايل في النص. اهم حاجة وانت بتحط الكوايل تتأكد ان الكويلة مش هتعدي، لان احنا شغالين على نسبة ميل، فالكويلة ما تجيش يمين قوي فتخرج وانت بتخرم بالدريل، لازم يبقوا متوسطين. هنا انا حاطط الكوايل 6 مللي، بس اللي انا استخدمتهم بعد كده 8 مللي. انا مجرد كنت بشوف مكان الكوايل فين، وسطنت حتة الخشب، اخدت النص بتاعها وابتديت اعمل العلامات بتاعتي اللي انا هنزل فيها بالدريل. هو انا بعمل تيست بشوف كل حاجة تمام والثقوب بتاعتي مظبوطة ولا لأ، وبدور عشان اظبط الجيج بتاعي على مكان العلام بالقلم الرصاص بالظبط، وابتدي اخش بالبنطة واخرم. بعد ما عملت الخرمين في الرجول الاول، حطيت الدبابيس عشان انقل العلام في حتة الخشب واقدر اعمل الثقوب المقابلة ليها. استخدمت حتة بواقي خشب عندي عشان تبقى الرجول بالنسبة لي اعرف امسكها بالقمطة، وابتديت اللي انا اقرص عليها بالكلامب عشان تدي علامة الناحية التانية في الخشب. زي ما انتوا شايفين الاخرام باينة جدا، صعب الواحد ما يشوفهاش. فده المكان الاخرام دي بدخل فيها السمسمة بتاعت البنطة وابتدي اخرم، ببقى متأكد 100% ان انا داخل في المكان الصح. ابتديت اجمع كده، لقيت كل حاجة داخلة مظبوطة وشكلها جميل، فكملت كده اللي انا اعمل الثقوب بتاعتي في ال4 رجول. هنا هو انا عايز اخد العوارض دي عشان اثبتها في القرصة نفسها، فابتديت اللي انا اخوش لدماغ المسمار عشان تقدر تخش جوه قطعة الخشب. انا ما بنزلش للاخر، انا بنزل جزء بسيط مجرد اللي دماغ المسمار تغطس ويبقى مسمار ينفذ الناحية التانية يخش في قطعة الخشب. زي ما انتوا شايفين انا بنزل بس نزلة بسيطة مجرد ببنطة 12 او 14 مللي، حاجة على قد راس المسمار اللي انا هستخدمه. عدت الكلام ده طبعا قطعتين العوارض اللي هتبقى واحدة اليمين وواحدة شمال اللي قصاد بعض يعني.
هنا هو انا كنت جايب فارة سكيل دي من ماركة زمان كانت كويسة جدا، ودي كانت من الحاجات القديمة اللي انا استغربت اللي انا لقيتها موجودة في مصر. كانت هولندي طبعا، لسه بجربها، راحت السلك نزل تحت السلاح وطبعا بوظ السلك. الحمد لله اللي انا محصليش حاجة، هي كانت في الكهرباء الحمد لله، يعني قفلت الكهرباء ووديتها غيرت لها السلك. هنا هو انا عندي القطعة دي شكلها ما كانش عاجبني، فانا قررت ان انا انضفها واصبها ايبوكسي. ابتديت اجيب الازميل اللي انضف فيها واشيلها على اساس اللي هي يبقى باين اللي هي كانها مقصوده، اللي انا استخدم العيب ده واحوله لميزه. جبت السكوتش تيب، ابتديت اللي انا الزقه عشان اصب الايبوكسي جواه. طبعا يا جماعه نوع الايبوكسي ده اللي هو color resin ده، انا استخدمت انواع ايبوكسي كتير في مصر، ده احسن نوع الصراحه انا لقيته، بالذات اللي عندهم نوع بيبقى 3 بوصه او 2 بوصه ونص حاجه زي كده. ده اكتر نوع ريحني، يعني نضيف، شغله نضيف، كنت بصب بيه دات وحاجات زي كده وعجبني، فحبب ان انا اعرفكم المنتج ده كويس. استخدمت اللون الاسود وابتديت اقلبه. هنا ده فاكيوم تشامبر، هي دي بتشفط شويتها، بتشفط الهواء، فلو انت بتعمل اسطمبة او حاجه هي بتشيلك الفقاقيع الهواء خالص من الايبوكسي بتاعك. بس انا مش بستخدمها عشان اشيل الهواء، انا بستخدمها عشان اسرع عمليه الايبوكسي ينشف اسرع. لما بحطها في الفاكيوم تشامبر دي فتره طويله، مجرد لما بطرحها الهواء بيبتدي الايبوكسي ينشف اسرع. هنا استخدمت القطاره دي وابتديت ان انا ادخل اصب الايبوكسي جوه في المكان بتاعي، وابتديت بمسدس شمع اعمل حاجه زي حائط كده او فنس عشان مفيش حاجه تدلدق بره. طبعا انتوا عارفين انا قلنا هنشتغل بخشب بزياده، فهنشيل الزيادات دي في الاخر. ان هو جبت صنفره غشيمه وسويت الايبوكسي بقطعه الخشب. الحمد لله التراك بتاع التراك سو بتاعي وصل، فظبطت التراك سو بتاعي على زاوية 45، وابتديت ان انا اقص الجناب بتاعت الخشب الاطراف بزاوية 45 عشان اديها منظر جمالي. طبعا انت لازم تبتدي بالاطراف الاول بعد كده الجناب عشان مفيش حاجة تشلع معاك. فشلنا الاطراف بزاوية 45 عشان ندي المنظر الجمالي زي ما انتوا شايفين. ابتديت انضف شوية فاديتنا المنظر ده. هنكرر الموضوع ده في الكورنر التاني. وبالتراك سو ماشي على الزاوية 45 بتاعتنا. رحت المنشار الطاولة وابتديت اظبط السلاح بتاعه على زاوية 45 برضو، وابتديت اكل الجناب الشمال وبعد كده الجناب اليمين عشان في الاخر يبقى الطاولة بتاعتي فيها حرف الفي او يبقى ماشية بالشكل 45 داير ما يدور. بعد ما قطعت بقى عندي المنظر ده. طبعا انا ده هيبقى ماشي مع الديزاين مع الرجول. هنا هو انا جبت الدبابة، صنفرة الدبابة، وابتديت ان انا اشيل كل الخدوش اللي حصلت من مكنة التخان. حطيت العوارض اليمين والشمال، ودلوقتي عايز اقص الجزئين اللي هيبقوا فوق ده. رسمت خط وابتديت اشيله على منشار الديسك. ان هو انا عايز اقص القطعة عشان اطلع منها قطعتين اللي هي تبقى واحدة يمين وواحدة شمال بنفس ارتفاع، يبقى العوارض كلها نفس الارتفاع. فظبطت الفنس بتاعي وشلت القطعة الاولانية، وعلى نفس الظبطة شلت القطعة التانية. بقى ده المنظر. ابتديت اجمع القطع في بعض باستخدام الكوايل برضو. على الجيج ابتديت ان انا اخرم ودخلت الكوايل وحطيتهم مع بعض كده دراي فيتنج، وهغريهم وهستخدم طبعا اتاكد كل حاجه زاويه 90 واحنا بنغري. هنا هو انا عايز اثبت العوارض اللي هتبقى ماسكه الرجول في القرصه،
فابتديت ان انا اخش ببنطه رفيعه واعمل خرم عشان ابقى متاكد ان انا مقاساتي مظبوطه، واستخدم الصاموله الدوده دي. فطبعا بنزل بحفر الصاموله الدوده، وهبتدي ان انا ادخلها بالراحه كده بالمفك. استخدمت السوبر جلو وابتديت ابيت الصاموله الدوده دي في كل الاماكن في الست اخرام بتوعي. زي ما انتم شايفين انا قررت ان استخدم المسمار ده، مسمار حدادي طويل شويه، فبقى عندي الست قطع او الست ثقوب والست صواميل راكبين في مكانهم. ان هو انا بجرب بشوف لو انا ربطت المسمار هيمسك وهيخش مظبوط ولا لا. فابتديت ان انا قبل ما اجمع اي حاجه لقيته مسك وزي الفل. فكيت وابتديت اجمع الرجول بتاعتي. قررت ان انا هغريهم، فقلت ان انا هشتغل ناحيتين عشان يبقى الموضوع سهل يعني واحنا شغالين. حطيت الغيره ومسكتهم بقمط. بعد كده عدت الموضوع ده في الرجول اللي قصادها، وزي ما انتم شايفين انا حطيت شدادات ماسكه الرجول ببعض، وبرضه استخدمت فيها الكوايل. في الاخر بقى عندنا المنظر ده. جينا لمرحله صنفره القرصه، ابتديت انضفها بالهواء كويس جدا، وهستخدم صنفره 100، بعديها 120 اللي راكبه، بعديها 150 و180 و240 و320. طبعا قبل ما بصنفر ما بين كل درجه ودرجه برش ميه وبستنى وامسحها، يعني برش ميه عشان الالياف بتاعه الخشب كلها تطلع، بمسحها وبسيبها نص ساعه، بعد كده ابتدي اصنفر. طبعا موضوع الصنفره ده اخد مني حوالي 3 ايام، وموضوع سخيف جدا، فأثرته عليكم عشان طول الفيديو يعني، وقلنا نخش لمرحله الفينش، هي بتبقى مرحله الطف شويه. هنا انا خلصت الصنفره، ابتديت احط صنفرت طبعا الترابيزه والقرصه. جبت هنا هو انا جايب اسيتون، طبعا انت ممكن تستخدم نفط او اي حاجه زي كده، وابتديت ان انا انضف الخشب بتاعي بعد ما نضفته بالهواء كويس جدا قبل ما احط الفينش عليه. ان هو انا بستخدم تركيبه او الفينش انا عامله عباره عن زيت فلاكسيد اويل عليه شمع، والشمع ده انا الاول بسيحه في نفط، يعني بجيب شمع طبيعي بسيحه في نفط لحد ما بيبقى سائل، بعد كده بخلطه بزيت بذرة الكتان مغلي، وبسيبهم حوالي 4 ايام مع بعض، برجهم كويس جدا، بعد كده ابتدي استخدمهم زي ما انتم شايفين. ده احسن فينش انا شايفه، او دي حاجه الفينش بتاعي انا الشخصي، التركيبه بتاعتي انا اللي عاملها. زي ما انتم شايفين ابتديت ان انا احط الفينش والمعه، بعد ما بسيبه على الخشب شويه ببتدي امسح الزياده. طبعا ادى منظر جميل جدا زي ما انتم شايفين. ابتديت اجمع القرصه قطعه الخشب بعد ما حطيت الفينش. حطيت الفينش من تحت وعلى القطعة، فاضل القطعة اللي فوق. طبعا يا جماعة خشب جميل جدا، انا دفعت حوالي 15,000 جنيه في الخشب ده. بعد ما خلصت الترابيزة دي جالي فيها حوالي 35,000 جنيه، حد كان عايز يشتريها بس انا رفضت ان انا ابيعها، عشان دي كانت اول قطعة فرنتشر او اول قطعة عفش انا اعملها في حياتي، كنت عايز احتفظ بيها. خشب قيم جدا زي ما انتم شايفين، والفينش طبيعي.
اشكر كل الناس اللي كملت معانا لاخر الفيديو. يا جماعه لو الفيديو عجبكم بليز اعملوا سبسكرايب ولايك للفيديو عشان القناه تنجح، لان دي لسه قناه جديده وده تاني فيديو اعمله. يا رب يكون المكتب عجبكم او الترابيزه اللي معموله من خشب الجوز الامريكاني. الخشب خطير الصراحه، خشب جميل جدا، ويا رب يكون البروجكت ده عجبكم. واحب اشكركم ان انتوا كملتوا معايا لاخر الفيديو، عشان كده انا هديكم هنت او هقول لكم الفيديو الجاي ان شاء الله هيبقى فيه ايه. احنا هنعمل بوكس صغير فيه درج، ومن فوق بيكون فيه علقات للساعات. انا واحد صاحبي طلب مني اعمله البروجكت ده، فبفكر هعمل منه قطعتين ان شاء الله. هيبقى البروجكت ده صغير والفيديو هيبقى اقصر ان شاء الله. طبعا انا بالنسبه للموضوع طول الفيديو ده هو بيرجع للمشروع او البروجكت اللي انا شغال عليه. لو شغال على حاجه صغيره هيبقى الفيديو صغير، لو شغال على حاجه كبيره هيبقى الفيديو طبعا اطول شويه. انا واحد من الناس اللي بحب اتفرج على الفيديوهات الطويله، وبحب اعمل فيديوهات طويله عشان انا بستمتع بالفرجه على اي حاجه ليها علاقه بالنجاره. بس عشان نرضي كل الاذواق البروجكت اللي جاي هيبقى بروجكت صغير، وان شاء الله باذن الله هحاول اخليه فيديو صغير. شكرا جدا يا جماعه دعمكم لينا. سبسكرايب ولايك الفيديو لو الفيديو عجبكم، واشوفكم باذن الله الفيديو الجاي. شكرا. طبعا يا جماعه زي ما انتم شايفين